وهي البحار. البحار تجمع آثار الناس كلها. فمن أصيب بعين ولم يعرف العائن يشوف أقرب بحر عنده ويغتسل منه 7 مرات تنفك بإذن الله تعالى. قد يكون مو شرط أنه الشخص، في ناس يمكن يمني حواليه يموت وما يدخل البحر. يا رجل كل إنسان عاش على البر ويتنفس له أثر في البحر، كل إنسان. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال في البحر، قال هو الطهور ماؤه والحل ميتته. طهور ماؤه، الطهور هو الذي يزيل الأذى. نعم. والنبي صلى الله عليه وسلم كان إذا مر على مريض يقول لا بأس طهور. فجعل الله هذه الخاصية في ماء البحر، ولهذا ميتته حلال والحي فيه حلال ولا تحتاج تذبح ولا، لأنه كله طيب. طيب بالنسبة للشيخ الأخت